يفقد اهله. قتلت ابوك يا حيوان. انا غلطت غلطه كبيرة راح تبقى وياي لاخر عمري. ما اخليه يحلم يشوفك. انا مو ابراهيم. سيد، هذا سلاح. بس اكو شيء، اني ما ردت احكي قدام الكل. لقوا سلاح بسيارته. معقولة 3 ايام ما توصل وتقرا له الفاتحة؟ منين القاه منك؟ لو الانتخابات اللي صرفت عليها دم قلبي. لك انت شو فهمك بالسياسة يا روح؟ اتصل بيه وقت ما تحتاجه، بأي وقت. قلت لك انت المسؤول قدامي عن اي شيء يصير. ليش ما اخليه يسمعك انا ولا اله؟ نسيت هذا اخوك. ما جاي افتهم قصدك، شنو قصدك انت تحكي؟ هاي الاصول هيك تقول، مو اني. لكان علام ما تستحي، لازم الباب للنسوان. لا هو مستشهد ولا هو مسجون. إذا فكرت بس تطخني. جاوب، ليش؟ بعد عندنا هواي لعبات ابو الليل.